والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نخدمو ليكزارسيس دو في السلسلة ديال التمارين ديال درس مبارنة فيثاغورس. عندنا اس تي يو ان تريونغل تيل كو. عندنا الطول ديال الضلع اس تي هو 4.3 سنتيمتر. تي يو طول الضلع تي يو 8.2 سنتيمتر. و اس يو الضلع اس يو كيساوي 6.4 سنتيمتر. ربما غريب عليكم هاد لي لتر، كندير لا ديفيرونس ديال لي لتر، كندير يعني كنجربو دي لتر اخرين باش ما تعودوش على ا بي سي. يعني ا بي سي تحفظ غير لي لتر اللي تبدل عليك دو تلف. يعني خاصني نفهم الكونسيبت. démontrer que le triangle STU n'est pas rectangle. السؤال هو خصنا نبينو بلي لو triangle STU n'est pas rectangle. مزيان. هنا باش كنبينو بلي المثلث واش قائم الزاوية ولا غير قائم، واش كنبينوها بمبارنة فيثاغورس المباشرة ولا مبارنة فيثاغورس العكسية. قلنا مبارنة فيثاغورس المباشرة كنحسبو بها شي ضلع عندنا ما عندناش قيمة، ما عندناش الطول ديالو. اما بخصوص مثلث واش قائم الزاوية ولا لا، كنستعملو مبارنة فيثاغورس العكسية ولا لو ريسيبروك دو تيوريم دو بيثاغور. متفقين؟ غادي نبداو على بركة الله. عندنا السوليسيون ديال كيسيون 1. شنو عندنا؟ قلنا باش نبداو ونثبتو بلا المثلث قائم الزاوية ولا لا، خصنا نشوفو لو رابور ديال اكبر ضلع عندنا هو 8.2 هو تي او. الوغ غادي نديرو هنا لو كوتي لو بلو ولا لو بلو غران côté le plus long côté de le plus grand côté est TU. متفقين؟ الوغ مادام عندنا الضلع كبير هو تي او، الوغ غنديرو تي او او كاري كيساوي 8.2 او كاري. 8.2 او كاري شحال كتساوي ليا إلا حسبناها هي 67.24. متفقين؟ غادي ندوزو نحسبو دابا اس تي او كاري زائد اس يو كتساوي لنا 6.4. اس يو او كاري هي اس يو هي 6.4 او كاري زائد اس تي او كاري هي 4.3 او كاري. متفقين؟ عندي 6.4 او كاري راه هي 40.96. مجرد كالكول نحسبو دابا 4.3 او كاري راه هي 18.49. الوغ الا جبنا 40 زائد 18.49 هي 59.45. الوغ عندي هنايا تي او مختلفة على اس تي ما كيتساووش. دونك غندير اي تي او او كاري ديفيرون. حنا قلنا خصنا يكونو متساويين، هنا ما متساويينش حيت عندي هنا 67 وعندي هنا 59. الوغ هنا مكاينش زاوية قائمة زائد اس او او كاري. متفقين؟ الوغ
نقولوا puisque le TU différent ST au carré plus SU au carré, alors le triangle STU n'est pas un triangle, rectangle. غير قائم الزاوية بالعربية المثلث STE مثلث غير قائم الزاوية. متفقين؟ لأن ندير لو رابور هنايا مكاينش ليغاليتي هنا. ندوزو لا كيسيون 2. عندنا سوا ان تريونغل ABC تيل كو عندنا AB 24 سنتيمتر، AC 25 سنتيمتر et BC 7 سنتيمتر. A démontré que le triangle ABC est rectangle et préciser l'angle droit. مزيان. هنا السؤال تيقول لي اثبت ان ABC بلا قائم الزاوية. غنحتاجو هنا مبارنة فيثاغورس العكسية لو ريسيبروك. الوغ هنايا غنديرو غناخدو لو كوتي لو بلو لون. لو بلو لون كوتي اي شكون هو اطول كوتي هنا؟ هو اس 25 اي اس. دونك غنديرو لو غابور اس او كاري هي 25 او كاري، و 25 او كاري كتساوي لي 625. الا ضربنا 25 في 25 غنشوفو لو غابور عندي ا بي او كاري زائد بي سي او كاري. غنعوضو ا بي هي 24 او كاري، بي سي هي 7 او كاري. 24 او كاري راه هي 576 و 7 او كاري هي 49. الا جمعنا 576 زائد 49 غتعطيني 625. اذا هنا كاين ليغاليتي، هنا كاين تساوي، هنا متساوي. الوغ لاحظوا عندي AC او كاري كتساوي ليا AB او كاري زائد BC او كاري. مزيان، لقينا لو غابور متساوي. قبيله لقيناه ما متساويش. شوفوا الفرق هنا، مادام لقيناه متساوي اشنو غادي نقولوا؟ غادي نقولوا دابخي le réciproque du théorème de Pythagore on conclut que le triangle شنو سميت لو triangle ABC، le triangle ABC est rectangle. لكن فين ريكتونغل؟ واش ريكتونغل في A ولا B ولا C؟ لاحظوا عندي هذا هو الوتر باش نحددو فين ريكتونغل. هاد A و C هما اللي كيكونوا مقابلين. بحال دابا عندي هذا هو المثلث، هذا المثلث قائم الزاويه هنا. الوتر غيكون هو AC، هذا هو الكبير ياك، هذا هو الوتر يعني غيكون مقابل ليا الزاويه القائمه AC. يعني فين غيكون قائم الزاويه؟ في بي، حيت الوتر كيكون مقابل ليا ما كينتميش النقطه ديالو ما كايناش هنا، وهذا النقطه ديالو ما كتنتميش للزاويه. الوغ غيكون قائم الزاويه فاش؟ في بي قائم ريكتانغل
rectangle en B. في النقطة B، قائم الزاوية في B. حيت هنا قالنا في السؤال montrer que le triangle ABC est rectangle. بينا لو triangle ABC est rectangle et préciser l'angle droit. حدد لي الزاوية القائمة. الزاوية القائمة هنا B en B في النقطة B rectangle en B. متفقين؟ هذه هي هادشي كامل باش نوصلوا لهاد المعلومة. نتمنى تكونوا فهمتوا ليكزارسيس 2. نتلاقاو ان شاء الله في لا فيديو الجاي. نتمنى تبارطاجيو هاد لا فيديو باش يستافد الاكبر عدد ممكن من التلاميذ. نتلاقاو في لا فيديو الجاي ان شاء الله. الى اللقاء.